أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الحمد لله حمدا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك سبحان الله سبحان الله كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين الله أكبر كبيرا يعلمون ما تفعلون سبحان الله كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون لا شك فيه لا ريب فيه الله أكبر كبيرا إن الأبرار لفي نعيم سبحان الله إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم
الدين. سبحان الله، الحمد لله. وما ثم ما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله، جزاك الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الحكم لله، الحكم لله. سبحان الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، جزاك الله. اللهم زد فزد. حتى زرتم المقابر. كلا جزاك الله خيرا جزاك. ثم لترون عين اليقين. الله أكبر. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله.